Coucou mes amours، j'espère que vous allez bien. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واخوتي، كي جاتني اليوم حلقة جديده، واتساب جديد. واش غنقول لكم اخوتي؟ اليوم خرجت اخوتي نتغداو على برا. شهيت اخوتي الدجاج مشوي، قلت لي ما نخرج ناكلو على برا حسن ما نجيبو للدار، ياك احسن؟ اه، ضروري بنادم ياكل. يا ربي السلامه. ايوا اخوتي، ها هو احساس. ما هو؟ شبغيتي؟ بورك. شبغيتي؟ شكرا اخويا. لا، تبارك الله، داكشي عندهم هذا خوتي هنا في بوخالف، صراحة احسن واحد كيدير الدجاج مشوي غزال، ما شاء الله، فن. ديما كنجي اخوتي كناخذ من عندهم دائما دائما دائما. يلا خوتي، ها هي غادي تجي وناكل. ها انتم اخوتي، كما وعدتكم، ها انتم ها. ها انتم رجليلات معندنا، ها انتم رجليلات الدجاجة معندنا. هذا خوتي غير نص الدجاج، راكم عارفين ما خدينا خوتي الدجاجة ما نكملوهاش. هذا خوتي مريقه، ها انتم مايونيز، ها انتم les frites، الروز، ها انتم دجاج، خبيز ومويها. ها انتم اخوتي. ايوا خوتي، بصحتنا وراحتنا، الانسان هو اللي ياكل رزقه. اللهم لك الحمد اخوتي، كاع نبقاو اخوتي عايشين ديما، اللهم لك الحمد. يفتح كل شي وياكل مولا ربي. يلا خوتي، ها هاد الفريته كنهديها لكم، ها. راح من الأرض ليس لها وجه.